رانا في ويلينغتون هنا في Nouvelle-Zélande. راكو تشوفوا رانا في Weta Cave وين يديرو كاع les effets spéciaux تاع les films، معروف كاع هو Seigneur des Anneaux. جولة خفيفة لداخل برك. هذيك برا les studios جايين تحتها. Seigneur des Anneaux. En colonne. Et voilà l'anneau. كما راكم تشوفوا هاوليك هذا هو الخاتم تاع Seigneur des Anneaux. مش هاد la langue هادي l'elfique ولا مش كيف يعيطولها، c'est une ancienne langue هكذا في الانجليز مكتوب بها. السلام عليكم.